السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم، اخباركم، عاملين ايه متابعينا وحبايبنا؟ يا رب تكونوا بخير. جينا لكم النهارده بفيديو جديد، يا رب تكونوا بخير. انا النهارده بقى في الدوام بايت اليوم ده. معانا بقى ايه، زمايلي وحبايبي معايا. قلت نعمل لكم بقى فقرة معانا واحد حبيبنا هتسمعوه، سامعين صوته، قلت اسجل لكم صوته جميل جدا. يلا. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين